رأي صادم وغير متوقع قاله الملياردير المصري محمد منصور منذ أيام ناصحا من يريد الاستثمار والنجاح بعدم وضع أمواله في البنوك. الملياردير المصري قال في حوار لوكالة بولمبرج الأمريكية للأنباء إنه قام قبل 10 سنوات أي عام 2010 بتأسيس شركة استثمارية للإشراف على ثروة أسرته بعد فشل البنوك في إقناعه بالعائدات الممنوحة له والتي كانت أقل من 2% سنويا. الملياردير المصري البالغ من العمر 72 عام قال في الحوار: البنوك تجهز فريقا لامعا من الخبراء لمقابلتك الأولى معهم، ولا تعلم من يدير أموالك بعدها، وفي النهاية تحصل على عائد 2% على أموالك، ولكن الآن أستطيع أن أقول إنها أموالي وأنا سأستثمرها، وإذا خسرت فأنا متقبل الخسارة. من هو محمد منصور الملياردير المصري الذي قام بطرح هذه النظرية غير التقليدية؟ وما هي نتائج خروجه من مدرسة الاستثمار في البنوك إلى سياسة قم بإدارة أموالك بنفسك؟ ولد محمد لطفي منصور في الإسكندرية عام 1948 لواحدة من العائلات التجارية البارزة. حصل على شهادة الهندسة من الولايات المتحدة الأمريكية عام 1968 وعلى درجة الماجستير في إدارة الأعمال عام 1971، ودرس في أمريكا حتى عام 1973. بدأت معرفة المصريين بعائلة منصور مع حصول الأسرة على توكيل سيارات شيفورليه في مصر في منتصف السبعينيات. يشرف محمد منصور على مجموعة عائلته منصور جروب، والتي تمتلك توكيل جنرال موتورز بجانب القطاع الاستهلاكي الذي تستثمر فيه العائلة مثل سلسلة متاجر مترو وماكدونالدز. ووفقا لتقديرات بولمبرج تقدر قيمة المجموعة الآن ب7 مليارات دولار. ويشرف لطفي ابن محمد منصور على مكتب المجموعة في لندن، كما أن الأسرة لديها شركة لرأس المال المغامر في سان فرانسيسكو. في تحول جديد لمسار العائلة، وتحديدا في يناير عام 2006 استقال محمد منصور من مسؤوليات الشركة بعد توليه منصب وزير النقل في الحكومة المصرية، إلا أنه استقال من منصبه الوزاري في أكتوبر عام 2009 بعد حادث قطار مميت. وطبقا لما بثته في ذلك الوقت وكالة أنباء الشرق الأوسط المصرية الرسمية، فإن الرئيس مبارك قبل الاستقالة التي تقدم بها محمد منصور، والتي أعرب فيها الوزير عن تحمله مسؤولية حادث تصادم قطاري العياط والذي أدى إلى مصرع 18 شخصا وإصابة 36 آخرين. الوزير المستقيل من حكومة مبارك منذ 11 عاما محمد منصور لم يستمر كثيرا في دائرة الحزن، لكنه قام بتغيير نمط حياته بعد عام واحد فقط، وتولى عام 2010 إدارة أموال عائلته بنفسه باستراتيجية جديدة. محمد منصور تحدث مع وكالة بولمبرج مجيبا على سؤال مهم: كيف أصبح مستثمرا في شركة فيسبوك بجانب الاستثمار في شركات مثل تويتر وأوبر؟ منصور قال إن التكنولوجيا هي المستقبل، لذلك استثمرت العائلة مبكرا في فيسبوك وتويتر وأوبر وغيرها من الشركات الأمريكية. وقال إن ثروته الخاصة ترتكز بشكل كبير على أسهم الشركات التكنولوجية الكبيرة، مشيرا إلى أنه يعتقد أن هذه الشركات ستنمو حتى مع وجود فيروس كورونا. ووفقا لتقديرات مجلة فوربس الاقتصادية العالمية في بداية العام الحالي، تقدر قيمة ثروة محمد منصور الشخصية بعيدا عن ثروة العائلة بحوالي 3.3 مليار دولار، ليكون ثاني أغنى رجل أعمال مصري. لا تنسى الاشتراك في القناة حتى يصلك كل جديد، وخالص تحياتي وإلى اللقاء.